مشاهدينا مرحبا بكم معنا مرة أخرى في حلقة جديدة وجولة جديدة في عالم الجمال والموضة. مرحبا بكم في برنامجكم زينة زين. هذا الأسبوع غادي نتكلموا لكم على واحدة من لي طوندونس دارجين هذا الموسم، غادي نتكلموا على لامبريمي فلوري. أما في فقرة فوكس فاحنا غادي نتكلموا على لو بري تير دو فام اللي كيتوج وكيهتم بالنساء اللي كيحافظوا على البيئة. وفقرة غلوكين كيف ما العاده غادي تكون معنا مشاركه اللي غادي نساعدوها في تغيير لو لوك ديالها. نبداو بلا طوندونس اللي اختارينا لكم هذا الاسبوع. لامبريمي فلوري كنوجدوه في العديد من الالبسه بحال لي بلازير، السراول، لي جوب، لي روب وحتى الاكسسوارات. يمكن لنا نلبسوه ان توتال لوك ميكس ماتش. وغنلاحظوا كذلك الرجوع ديال لي روب ديال الستينات بلي زامبريمي كولوري. باش نعرفوا كيفاش نتبعوا هاد لا طوندونس بالطريقه الصحيحه نشوفوا الصور. هاد الموسم كيعاود يرجع لامبريمي فلوري. هاد لامبريمي غادي يكون من بين لي طوندونس فار ديال موسم ربيع وصيف 2014. شفناه في لو ديفيلي ديال دولتشان غابانا ولو ديفيلي ديال نينا ريتشي وايضا عند ديور، فهو حاضر في جميع الاشكال والانواع. النجوم ايضا اعتمدوا عليه في دي لوك مختلفه. هاد الفصل لامبريمي فلورال كيتعتبر من بين لي زامبريمي الضروريه، فجميع القطع كنلقاوها مزينه بالورود، سواء دي توب كساوي بالحرير ولا ساتان. كنلقاوها ايضا في السراول. شفناه كذلك في لي زاكسسوار بحال السيكان ولي صندال. هاد لامبريمي كيبقى خالد وكيبقى صالح لكل وقت، فهو كيعطينا اون الور شيك وفي نفس الوقت هو سهل باش نرتديوه يوميا. ديور تبنات اون لين بسيطه ولكن راقيه. في هاد لا كوليكسيون لامبريمي فلوري كان موضوع بلمسات صغيره بالوان خفيفه بحال لو روز اللي هو ايضا من بين الالوان اللي دارجه هاد الموسم. صايات كساوي قصار ولا سراول، فالمصمم اختار هاد لامبريمي مورد باش يعرض لا كوليكسيون ديالو بطريقه ناعمه وفيمينين. عند زينة زين كنفضلوا لامبريمي فلوري صغير وبالوان مبهجه، ومن الافضل يكون فوق الوان مفتوحه بحال البيض، سواء يكون بحال اون سانتور بور ماركي لا تاي او لا يكون في اون شوميز بيضاء يجي بحال ان سوطوار. وكنفضلوه ايضا في كساوي بسيطه باش تيعطي لنا اناقه وكيرجع لنا لا تونو فيمينين. لامبريمي فلوري كيتناسب مع جميع الانماط، 70s، بي سي بي جي، كازوال شيك ولا سبورت سوير. كنقدروا نعتمدوا عليه في النهار مع اون تونيك فلوري وان جين سليم، وايضا يمكن لينا نلبسوه اون سواري. في هذه الحاله لبسوا اون روب دي موتيف فلوري رقيقه. باش ما نوقعوش في الخطا، السيدات اللي عندهم اون تاي غوند يقدروا كذلك يعتمدوا على هذا النوع ديال لي زامبريمي، ولكن من الافضل يكونوا دي فلور صغارين. بالنسبه للرقاق يقدروا يلبسوه في جميع الاشكال حيت غادي يبرز لا سيلويت الضعيفه ديالهم. ايوا دابا اش كتساينوا باش تلبسوا لي زامبريمي فلوري؟ فهما غادي يعطيوكم نظره انيقه مضمونه. المره الخامسه كيتم تنظيم لو بري تير دو فام في المغرب. هاد التظاهره اللي كتوج النساء اللي كيهتموا بالبيئه واللي كيجيو من جميع انحاء العالم. لا فونداسيون ايف روشي هي اللي جابت فكره تنظيم هاد التظاهره هذه 11 سنه، وهاد السنه تم تتويج 3 النساء. نشوفوا كيفاش دازت هاد التظاهره من خلال الروبورتاج. في الشهر الماضي تقامت للمره الخامسه جائزه تير دو فام. هذا الحدث منظمه لا فونداسيون ايف روشي للاحتفال وكذلك اعطاء جوائز للسيدات اللي كيساعدوا على الحفاظ وعلى حمايه البيئه. الهدف ديال لو بري تير دو فام هو تشجيع النساء في نطاق ديزاسوسياسيون اللي تيحاولوا يميليتو بور لونفيرونمون، سيتادير سوا تيسونسيبيليزاو الدراري الصغار، سوا تيلقاو طرق جديده باش ينقيو. بحال مثلا لو بري اللي ربحت معنا السيده هذا العام كتنقي البلادي ديالها من الميكا. الهدف من هذا لو بري هذا سي فريمون روندر اوماج لهاد النساء، و سي فريمون لي زابروشي ونعرفوا الناس، نعرفوا العالم بالمجهودات ديالهم باش كل شيء يدير بحالهم. الجائزة الأولى ديال هاد لا 5 إيديسيون كانت من نصيب جمعة أزهير، فهاد السيدة كتساعد على الحفاظ على البيئة بجمع الميكا اللي كتسبب في التلوث. كنجمعوا الميكا حفاظ على البيئة، كنديوها للنساء كيخدموا بها، وكنوريو لهم كيفاش يحتفظوا على البيئة. كنوعيوهم وكنديروا التحسيس في المدارس وفي الشاطئ وفي اماكن سياحيه. بهاد الميكان كنصاوبوا بهم السيكان، كنصاوبوا المجوهرات، الحلقات، البوندا، مازال خدامه على التريه وموديلات ان شاء الله جداد. هاد الفرصه غادي تفتح لنا البيبان
وغادي نكبروا المشروع ديالنا. لو بري تيغ دو فام كيساعد الجمعيات وكذلك المشاركات في تطوير وتنمية حس الحفاظ على البيئة عند الأطفال والشباب. بالنسبه لي هذه فرصه تحت لينا كجمعيه باش نطوروا هذه الورشه اللي هي ورشه البستانه، واللي غتعمم على كاع الشباب اللي عندهم من 15 ل 18 سنه اللي كانوا كيطمحوا عن طريق هذه الورشه تولي عندهم كمهنه. هاد الجمعيات كيقوموا يوميا بتنظيم ورشات عمل من أجل إبراز أهمية وضرورة الحفاظ على الوسط البيئي. نحاولوا نشتغلوا مع التلاميذ سواء في المدارس ولا تلاميذ في الثانويات، وكنقوموا بورشات عمل على صعيد هذه المؤسسات. هذه الورشات كنعرفوا بهم على الطبيعة وعلى مثلا حماية البيئة، وكنحاولوا كذلك نديروا ورشات أخرى هادفة. مثلا في نهاية الورشات كنديروا سباق بالرسم، الأطفال ولا التلاميذ كيحاولوا يعبروا بالرسومات ديالهم على الطبيعة، كيفاش كتلوث مثلا، ولا كيفاش ما هي الوسائل اللي يحميوا بها هذه الطبيعة. كل سنة لا فونداسيون إيف روشي كتمنح الفرصة لجميع السيدات للمشاركة في لو بري تيغ دو فام، فهاد السيدات كيعملوا جاهدين وكذلك كيساعدوا على تطوير وتنظيم برامج تحسيسية في نطاق حماية الطبيعة. هاد السيدات هادو تتبدا المبادره ديال البحث عنهم من شهر مارس. تنحاولوا نتصلوا بجميع لي زاسوسياسيون اللي كاينين في النطاق الوطني. من بعد منين كنطلبوا منهم يوجدوا واحد لو دوسي اللي تيشرحوا لنا فيه شنو هي العمل ديالهم، شنو هو النظام ديالهم، شنو هو لو بودجي ديالهم. ومن بعد في لو موا ديال اكتوبر تيكون واحد الاجتماع ديال الناس ديال الجوري ديالنا، لو جوري اللي ماشي بالضروره من الناس ديال لا سوسيتي ديالنا، وهاد الناس هادو هما اللي كيختاروا شكون هما الثلاثه ديال العيالات اللي تنعطوهم لو بري تيغ دو فام في كل شهر فبراير. لو بري تيغ دو فام تلقى نجاح كبير وبرهن كذلك على أن السيدات المغربيات حتى هما مهتمين بالمحافظة على البيئة. سنه من ورا سنه تيكون عندنا طلبات كثيره للمشاركه في تيغ دو فام، والناس اللي ما ربحوش تيعاودوا يشاركوا معنا لانهم تيتمناو يربحوا معنا، لانهم واثقين يكخوا في هذا لو بري هذا، وحنا بيان سور مستعدين نعطيوها لهم. لو بري تيغ دو فام كيتعد بالنسبه لهاد المشاركات خطوه اولى غادي تمكنهم يزيدوا القدام ويكبروا المشاريع ديالهم. هاد الجائزة هي تحفيز للجمعية كاملة باش توصل الأهداف ديالها، وهي من جهة أخرى غادي تعطي واحد يعني تعريف على الجمعية على نطاق المغرب كامل، حقاش الجمعية معروفة خاصة على المنطقة الشرقية، ومن خلال وسائل الإعلام اللي تابعتنا واللي كتابعنا دونك كنتمناو زعما نشر هاد الثقافة نتاع حماية الطبيعة من خلال هاد وسائل الإعلام. المحافظة على البيئة كتعد من مسؤولية الجميع، لهذا هاد المشاركات كيعملوا جاهدين على تحسيس وتوعية الأطفال اللي هما جيل الغد. لان الواحد ما يقدرش حتى يكبر عاد نتكلموا على البيئه، ولكن الا كبر بالتحسيس على الاحترام وعلى احترام البيئه غادي يكبر مواطن مسؤول ومواطن كيحترم المحيط ديالو. وصلنا لفقره غلوكينغ فين كنساعدوا مشاركه اللي كتصل بالبرنامج واللي كتبغي تغير لو لوك ديالها، ومن خلال غلوكينغ ديال الاسبوع يمكن لكم حتى نتوما تعرفوا كيفاش يمكن لكم تختاروا اللباس الملائم لكم الا كنتو قصار اي بلوتو روند. نشوفوا الصور. سكينه واحد الشابه اللي في عمرها 22 سنه اتصلت بينا بغات تغير لو لوك ديالها ويجي مناسب معها، ولهذا الغرض خصصنا لها اون سيونس دو غلوكينغ باش يمكن لها تعتني بشكلها يوميا. سكينه صباح الخير ومرحبا بك معنا في غلوكينغ زينازان. كيف ما العاده قبل ما نبداو الغلوكينغ ديالنا هضرنا على راسك، شنو الحوايج اللي بغيتي تبدلي بالنسبه للحوايج ولا عندك شي مشكل اخر؟ الوغ علاش بغيت نبدل السيلفيسيمونتير ديالي على وديت جو باغي ان بو بلو بتيت
le style que j'ai déjà. Alors, بغيت نبدل باش نبان un peu plus grande. Je sais pas comment choisir les tenues et tout. Donc, انا déjà j'ai remarqué que tu es petite de taille. Oui. Donc, حنا غادي نمشيو على هذا الاساس هذا انك petite de taille. غناخذوا des tenues اللي غادي يجيو مع la morphologie ديالك اللي غادي ils vont marquer ta taille وغادي يعطوك beaucoup هذاك le côté plus féminin. وبالنسبه لا deuxième partie de relooking ديالنا on s'occupe de tout ce qui est beauté. Donc, شنو هي الحاجه اللي بغيتي تبدلي ولا ما كتعرفيش ديريها؟ جربت بليزيور ديال لي فون دو تان وما جاوليش مع وجهي على وديت عندي لا بو سونسيبل. فاش كنحيد لي فون دو تان تيبقى عندي تينوضوا لي دي بوطون دي ابار لي تاش دي بوطون. داكور. تيبقى سا دور. دونك حنا غادي نشوفوا مع الماكيور ولا الماكيوز ديالنا نحاولوا اننا نديروا الماكياج بلا فون دو تان نشوفوا واش ممكن ولا لا. دونك ندوزو دابا لا بروميير بارتي ديال الرولوكينغ ديالنا ونشوفوا الحوايج. اجي معايا. ميرسي. يونس صباح الخير. صباح الخير. دونك اليوم جينا عندكم لا كانديدات اللي معنا قصيره وخصها دي زابي بور ماركي لا تاي. دونك ملي كيجيو عندكم السيدات عندهم اون مورفولوجي بحال هادي شنو هما لي ديرنيير طوندونس اللي كاينين واللي كتقترحوا عليهم؟ Je vous propose ce modèle-là, هذا le tissu ديالو il est fluide. En plus de ça هي قصيره دو تاي دونك اوتوماتيكمون غنعطيوها غوب طالعه شويه على الجنو ديالها وغنحاولوا نعزلوا لها شوسور كومبونسي او لا شي حاجه باش كوم سا. مي لو بلوز امبورطون سي كو غادي elle va lui marquer la taille هاد لا غوب. بيان سور وغادي تعطيها دو فالور بيسك غادي افيك اون شوسور كومبونسي غادي تعطيها دو فالور. ندوزو نشوفوا لا دوزيام توني. داكور نعطيوها شويه ديال الكولور فريش. دونك غنعطيك ان بونطالون بلو donc ce modèle là et on va essayer de باش نلبسوها مع هذه دونك غتعطينا هاد لا سيلويت دونك هذه غتمشي معها دونك بحال اللي تبدلنا لي دو سيلويت. هذا ان دوزيام لوك مختلف على الاولاني. تيم دونك غنحاول نعطيك ان تيم ديال تو لي جور جيب نوار ان ارتيكل اللي غنقدروا نلبسوه كل نهار ديال تو لي جور سوا في الخدمه سوا بور ان كافي سوا اي حاجه. غنعطيها مع هاد لي ديباردور. وي en plus de ça نقدر نبروبوزي عليها جين نوار دونك كما قلت لك قبيله سي ان ارتيكل اللي تقدر تلبسو شاك جور. غنعطيها معها هاد لا شوميز. داكور دونك هاد لو شوميزي سيغمون غادي يجيها مزيان تقدر تلعب لا توني كيما بغات. en plus de ça c'est tendance سي التيم ديال هاد العام دونك. داكور شكرا يونس. دونك انا غادي نمشي نعطي سكينه هاد لي توني تقيسهم ونشوفوا لها من بعد نشوفوا لها الاكسسوار اللي غادي. شكرا. مرحبا. Nobody can deny it. You got a good thing going on. You got me spinning like a yo-yo. زينب توجهت للمحل المختص في لي زاكسيسوار باش تقوم باختيار لي شوسور ولي ساك المناسبين للملابس اللي اختارهم فريق زينة زان سكينة. سكينة هذا هو لو بروميير لوك اللي كنقترحوا عليك. كيفاش جاتك هاد اللبسه هادي كيفاش جاوك هاد لي كولور؟ Ouais, j'ai jamais porté le corail ou j'ai joué avec le bleu. Ça ferait chic. Ça montre que c'est chic. خصنا نتفاهموا على واحد النقطة هو أنك tu es petite de taille. دونك خاصك اللباس اللي غادي يعطيك لامبرسيون بلي انت طول. هادشي علاش حنا اقترحنا عليك هاد السروال هذا قصير وزدنا مازال اون لا روتروسي باش نعطيو هذاك لي فيم ملي كيتبان لينا لا شوفي اون لامبرسيون كتباني طول. دونك درنا معاه دي طالون ولا بد خصك لي طالون حتى ما خديتيش عليهم يمكن لك تاخذي دي كومبونسي. بالنسبه لو او من الاحسن الا خديتي دي او ولا دي شوميزي ما يكونوا محلولين ولا تكون فيهم اون بتيت توش بحال هكا بحال هاد لا دونتيل هادي حتى هي ملي كنشوفوا هكذا لابو انا لامبرسيون كنبانو طول. بالنسبه للالوان اختارينا لك الالوان حيت الحال بدا تيدفى دابا. الا جاك البرد يمكن لك تلبسي من فيست غير لي فيست اللي خصك تختاري من الاحسن لي فيست يكونوا قصار او نيفو د لا تاي ما يكونوش طوال بزاف حيت ما غاديش يوالموا لا مورفولوجي ديالك. بالنسبه للاكسسوارات كما تشوفي لو ساك بلو اللي كيتواتى مع لو بانطالون ندوزو نشوفوا اللبسه الثانيه. داكور ميرسي. It's driving me crazy. And then I start thinking that maybe I'm not so lovable, I'm not so wonderful, I'm not so beautiful. Alors هذه la deuxième tenue.
اللي خصك تعرفي وانت عندك لا مورفولوجي اون اش، يعني ما عندكش لا تاي لي با ماركي. هادشي علاش اختارينا لك هاد لو ستيل ديال لي روب اللي كيكونوا يمكن نقولوا فوالا بور ماركي لا تاي. حتى لما كانش هكا يمكن لك ديري اون سانتور. دونك هادشي اللي درنا لك في هاد لا روب هادي. بالنسبه لا لونغور ديال لي جوب ولا ديال لي روب، مع انت قصيره من الاحسن تاخدي لا لونغور ديال لا روب ولا ديال لي جوب لي غاتجيك تكون فوق لو جونو بشي شويه. الا كان طويل بزاف غتزيد تقصرك، قصير بزاف عاوتاني ما غاديش تجي موالمه. فوالا. بالنسبه لي زاكسيسوار اختارينا هاد لو ساك في لو بيج، واختارينا لك لي تالون هاد المره بلاتفورم واخا يكونوا عاليين من لي تالون، فانتي كتكونوا كومبونسيو شي شويه دونك كونفورتابل. سي فوالا. كيفاش جاتك هاد لا توني اون جينيرال؟ Elle est belle, j'aime bien. Pour la robe, les couleurs et tout. عجبني les couleurs وداكشي. بالنسبه لي تالون مرتاحه فيهم؟ مزيان، مرتاحه بزاف. داكور ندوزو نشوفوا لا تروازيام. داكور لا تروازيام. If I had $1 million, I'd just sit and think for hours about all the ways that I could love you. If I had $1 million, I would buy a million flowers, see you without how much I can. كاين هذا هو لو تروازيام لوك اللي كنقترحوا عليك. كيفاش جاك هذا لو ستيل هذا؟ عجبتني لا توني، عجبوني لي باسكيت، عجبتني لا جوب مع هاد البازيك جا زوين. لي كولور حتى هما زوينين، سي ان بو سبور en même temps décontracté. عجبني ميم لو ساك فيه لو نوار و لو روج، جا زوين مع لا توني. دونك انت قلتي كلشي، ما خليتي لي ما نقول لك اللي نقدر نضيف لك لهاد اللبسه هادي. هو ديما لا ميم كيف ما قلت لك قبيله. بالنسبه لا روب، لا لونغور اللي غادي توالمك في لي جوب و لي روب خاصها تكون شويه فوق من لو جونو، ما يكونش طول وما يكونش قصير. دونك كيف ما قلتي اللبسه ديكونتراكتي ابيي و ميم طون شيك. لو ساك ان باندولير ولي تعطينا داك لي في اننا طوال، يمكن لك تلبسيه هكا كيف لك تهزيه عادي في لو برا. وكانت هذه اللبسه الثالثه. ندوزو نشوفوا اللبسه الاخرى. داكور ميرسي. Loving you is easy, you're amazing. Feel like I could laugh or I could cry. Loving you is cushy, you're so handsome. Please take a bite of my apple pie. Oh. كاين هذا هو لو ديرني لوك اللي اختارينا ليك. هاد المره فيه لو نوار اي لو بلون. كنعرفوا بان لي بونطالون نوار سي ان باس بارتور خصو يكون عندنا، يمكن نلبسو مع ونديرو بيه بزاف ديال لي لوك. كيف ما قلت لك قبيله، لو بونطالون هاد انت اللي بغيتي تختاريه خصو يكون قصير باش تبقى باينه لا شوفي، باش يعطينا داك لامبريسيون بلا راك طويله. فوالا. زدنا لاكسيسوار هاد المره هو لا سانتور بو ماركي لا تاي. كيف ما قلت لك عندك لا مورفولوجي اون اش، دونك خاصك ولا بد يا اما دي سانتور هكا بور ماركي لا تاي ولا دي فيست اللي يكونوا قصار. بالنسبه شنو زدنا في لي زاكسيسوار، لو ساك كبير حتى هو يمكن لك ديري فيه لي زافير ديالك. Loving you is simple to be honest. Feels like I don't really have to try. Loving you is magic when you squeeze me. Oh kiss me, make me fly. بالنسبه لهاد لي لوك بربعه اللي اقترحنا عليك، كاين واحد اللي عجبك اكثر. الاولى دونك كان لو بونطالون بلو بلو شوميزي كوراي، هو اللي غادي نديرو به لو شوتينغ. ولكن قبل ما نمشيو عند ماكيور ولا لا ماكيوز ديالنا ونشوفوا شنو الماكياج اللي غادي يقترح عليك، غادي نبقاو مع هاد لا كابسول مود ونرجعوا نكملوا الغلوكينغ ديال اليوم. لي لو بوتس هما دي بوت هابطين كيوصلوا حتى لا شوفي، كيغطيو الرجل اكثر من لي زيسكاربان، ولكن ماشي بحال لي بوت العاديين. هاد لي لو بوتس كيرقوا لا سيلوات وكيزينوا رجلين. يمكن لكم تلبسوهم في جميع الفصول، خاصكم غير تعرفوا معاياش وكيفاش. تبعوا معنا هاد النصائح باش تعرفوا كلشي على لي لو بوتس. باش تحصلوا على لوك سوفيستيكي، لبسوا لي لو بوتس مع جين سليم ولا مع جين سيجاريت مقفد فوق لا شوفي باش يبانوا لي بوت ديالكم. الفوق عندكم العديد من الاختيارات، مثلا اون تونيك، قميجه ولا توب بسيت مع بيرفكتو ولا بلازير الا بغيتو ان لوك شيك. تقدروا ايضا تختاروا لوك اخر وتلبسوا لي لو بوتس مع اون روب بورتفوي ولا اون جوب ترابيز. اختاروا من الاحسن كسوا بسيطه وما تزيدوش بزاف ديال الاكسسوارات.
كيف ما كتعرفوا هاد لي لو بوتس ما كيتلبسوش غير مع لي غوب، كيتلبسوا ايضا مع دي جوب باتينوز ولا كريون. مع قميجه الا بغيتوا تمشيو للخدمه بهاد اللبسه، اما الا بغيتوا تخرجوا مع الاصدقاء ديالكم اختاروا شورت و تيشيرت. كيف ما كنشوفوا ستيلات كتار ولي لو بوتس كيتناسبوا مع العديد منهم سواء للنهار ولا للسهرات. اذا ما ترددوش وجربوا لي لو بوتس. فاطمه زهره بونجور. بونجور. دوك اليوم جينا عندكم حيت معنا سكينه اللي عندها مشكل في لابو ديالها بالنسبه للماكياج، ما كتقدرش دير الفون دو تان، اون فوا كديرو كيجيوها كدير الالرجي. دوك بالنسبه للسيدات اللي عندهم هذا المشكل هكا وكيجيو عندكم، شنو لي كونساي اللي كتعطيهم؟ كنقدروا نخدموا غير لي زيو ونكاموفليو الا كانوا عندها لي سيرن كنكاموفليوهم بانتي سيرن و سي نورمال نتراسي هذا على لافغ. دونك سي بوسيبل انا نديرو الماكياج بلا ما نديرو الفون دو تان. وشنو هما لي برودوي اللي يمكن نستعملو اخرين غير الفون دو تان باش نماكيو لابو ديالنا؟ نقدروا نديرو البيبي كريم. ابار لا بيبي كريم والفون دو تان، شنو يمكن لينا نديرو باش نديرو الماكياج ديال لابو؟ نقدروا نديرو الكومباكت و لا بودغ ليبر. دوك غادي نخليك تشوف لابو ديال سكينه، تقربي لها وتشوفيها اكثر وتشوف شنو هما لي كونساي اللي يمكن لك تعطيها. الاول بغيت نقول لك بلي راه عندي لابو سونسيبل وهاد لا بارتي تاع عندي كراس هي وهنا. اون فوا تندير ان فون دو تان ولا شي حاجه تتبقى تيخرج لي بوطون. الوغ كيس تو مكونسي شنو تنصحني باش نبقى ندير لا بغيت نماكي؟ نعرف بعدا شنو كنتي كديري لي برودوي اللي كنتي كديري. الوغ جي اساي بليزيور، جربت بزاف ديال لي فون دو تان، منهم لي كومباكت، منهم لي فلويد، منهم لي موس اي تو سا نا با مارشي. داكوغ اليوم نجربوا لا بيبي كريم، نشوفوا واش غادي يوالم لك لابو ديالك. داكوغ. ونبداو المكياج ديالنا. بدينا المكياج ديالنا بوضع لا بيبي كريم باش نتفاداو نديرو لو فون دو تان اللي كيتسبب في ظهور الحبوب المشاركه اللي معنا. لا بيبي كريم كيوحد له البشره وكيخليها مشرقه. من بعد كنديرو لونتيسيغ تحت العين وكذلك في الاركاد باش نخفيو الهالات السوداء. ثم خبيرة التجميل كدير اون باز فاتحة وفي الجناب ان فاغ بوبيير باش كتخرج لو روغار. وفي الاخير لو ماسكارا اللي كيكمل ليها المكياج ديالها. قبل ما نكملوا الغلوكينغ ديال الاسبوع كنقترح عليكم هاد لا كابسول بوتي ونرجعوا نكملوا حلقه اليوم. جميع السيدات كيحلموا بعينين كبار وبنظره باينه. الا بغيتوا تكبروا عينيكم خاصكم تلعبوا على المكياج اللي غادي يعطي نظره للعينين ديالكم. فريق زينزين غادي يعطيكم جميع النصائح باش تحولوا النظره ديالكم. تبعوا معنا هاد الدليل. اول حاجه هما الحجبان. ليبيلاسيون ديال الحجبان مهمه جدا باش تكبروا عينيكم. حاولوا ما ترققوش حجبانكم بزاف حيت لي سورسيل فاش كيكونوا مقادين ومرسومين مزيان كيزيدوا جمال العينين ديالكم وكيسهلوا المكياج ديال الجفون. وبطبيعه الحال باش يكون المكياج مثالي استعملوا لونتي سيرن اللي كيضوي الوجه كامل. خبيو لي سيرن او الهالات السوداء مزيان باش تكبروا لو روغار. اما بالنسبه للفاغ بوبيير اختاروا الوان فاتحه وايريزي بحال مثلا البيج، الوردي بارد ولا كولور شامباني. ديروا هذا اللون فوق لا بوبيير العليا. تجنبوا الالوان الغامقه حيت كتصغر العينين. الايلاينر حتى هو مهم باش تكبروا النظره ديالكم حيت كيعطي شكل اموند لعينيكم. من الاحسن بداو ترسموا الخط ديال الايلاينر من خارج العين. وقفوا الخط في الوسط ديال العين باش تخدموا ليبيسور. تجنبوا الكحل في الداخل ديال العين حيت كيصغر النظره. واستعملوا ان ريكور بسيل قبل ما تطبقوا الماسكارا باش توسعوا النظره ديالكم. بهذه الطريقه ولا تبعتوا النصائح ديالنا غادي تحصلوا على مكياج مثالي لعينين كبار.
جيت لزينازان على وديت كان عندي مشكل ديال اللباس، ما كنتش كنعرف كيفاش نلبس، ودابا وراوني كيفاش نلبس على حساب لا مورفولوجي ديالي. كان عندي مشكل ثاني اللي هو ما كنتش كنعرف ندير لو ماكياج، على وديت كان عندي مشكل مع لي فون دو تان، ودابا علموني كيفاش ندير ان ماكياج سون فون دو تان. ميرسي زينازان. نتوما شفتوا معنا كيف داز الغلوكينغ هذا الاسبوع. الا بغيتوا حتى نتوما تشاركوا معنا في هذه الفقره فما عليكم الا تتصلوا بالبرنامج عبر الهاتف ولا البريد الالكتروني اللي كيظهروا اسفل الشاشه، ولا تسجلوا في صفحه البرنامج على فيسبوك. حلقتنا وصلت للنهايه ديالها، كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من كل النصائح اللي قدمنا لكم. ما تنساوش الا عندكم اي سؤال ولا اقتراح بغيتوا تشاركوا مع البرنامج فما عليكم الا تبعثوا لنا به. زوروا كذلك الموقع الالكتروني للبرنامج ويمكن لكم تعرفوا على كل ما كيهم الجمال والموضه. ما تنساوش انكم تسجلوا كذلك صفحه البرنامج على فيسبوك، شاركوا في لي جو كونكور يمكن لكم تفوزوا بالعديد من الهدايا. تلاقاو الاسبوع المقبل في حلقه جديده من برنامجكم زينازان.